عندك قبل مدة ما هيش طويلة ياسر، رجع عمك أحمد الريابي بفيديو جديد هبط في قناته بعد انقطاع طويل بعنوان هاو علاش ما عندناش super héros في تونس. وراهو ديما طايحونا في قدرنا من غير ما تبقى تعمل كيكة صاحبي، راهو قدر تونس ديما طايح في كل شيء. صاحبي طير مخي قاعد تضحك من باله. على كل يبدا كل شيء بسبايدر مان احمد الريابي طالع فوق عمارة باش يضرب لها سيجار légère ينفنش بيه الامور. المفيد اصله راهو الحلقة هذه تاع سبايدر مان او سلسلة سبايدر مان كل مستوحاة من على سبايدر مان مايلز مورالز، حتى اللبسه كيف كيف، يعني فماش اختلاف. اصله احمد الريابي في المسلسل هذا هارب من نايزك اللي ضرب تونس ويدمر فيها بلا رحمه ولا حد شيء، واللي هو فينوم. وانا كي تفرجت تحس فينوم هذا درا كيفاه تقول جايبينه من سوق الجمعة، تعرفوه عاد ب2000 برك. المفيد وعندك صاحبه زاد المغط اللي برجوليك تثبت فيه منها تحس انه هو هز مخه مشى طيشه في الزبله، وعندك زاد تحس اللي هو مربط امور physique ودنيا وعلم واختراعات ما يفدكش. وعجبتني زاد ال fight اللي جرى بين احمد الريابي والمافيا اللي خطفوا له صاحبته، كان fight يفلق على الاخر بقدر ما فيه المؤثرات ممكن خيبتها شوي عشان ما تخليكش تشوف بالقدا، اما خليتك تحس باللحظة نتاع ال fight، خليتك تحس بيه وخليتني نحس راحي زاده كما واحد تعرفوه. And his name is John C. بالاخر الفيديو هذا عجبني ياسر ونصنفه من احسن الفيديوهات اللي هبطها احمد الريابي لتو.